هذا بس فوق 5 سنتي اوكي عشان انا اركب عازل تاني مرة اوكي. جوينت بيس اوكي. شوف هنا هذا يجي تحت ليفل اوكي. this one يجي تحت ليفل اوكي. هنا في 60 هنا في 40 عشان فوق 20 سنتي فاضي. هذا ضغط 40 ضغط صغير اوكي. هنا في 60 هنا اخر ضغط اوكي. وهنا يجي قوة بعدين على طول فوق 70.